اقسم بالله كنت ندوش، شفت التليفون ولقيت الزلزال في المغرب. واش نقول لكم يا خوتي؟ الله، هذه فرحه كبيره، الزلزال في المغرب. اللهم يا ربي يا ربي خدمهم، يا ربي زيدهم زلزال على زلزال. ها يا ربي اردمهم تحت الغبار وتحت التراب وتحت الحجر وتحت القرمود والبريك. يا ربي اردمهم، يا ربي يا ربي زيدهم. برافو تبون، برافو. كاك وريتي لعباد الله الجهل، وريتيهم كما كنقولوا ما كاين لا خاوه ولا خاوه، دقيتي لهم شي شوكه فيها الاسلام ما بقاش خدام، فيها اعداء الاسلام وهما المغاربه، العدو اللدود ديالنا هو المغرب. مزيانه تبون، فراسك تبون انت اللي دابا رئيس، حنا عندنا الشيخ وعندنا المقدم حسن منك انت، انت رئيس كاع وما قاري توزع، جاهل. نظام الكبرانات، راه الشعب الجزائري راه نظام الكبرانات، راه بعض الجزائريين هذا اليوم الدماغ، غسل الدماغ. ما كنهضرش على الجزائريين الاحرار والمسلمين الاحرار، اما واحد تيجي بحال هكا كيشمت. انت دابا بلاتي بلاتي، انت اللي كتشمت دابا في المغاربه وكتقول بغيت لهم الزلزال، بغيت لهم كذا. انت تبون ديالك والارض الجزائريه طلعتوا للقمر، انتم باقين فيها والدائره عليكم. ولكن حنا لا نشمتوا في اخواننا تحت الانقاض، ما نشمتوش في ام فقدات الاولاد ديالها، ما نشمتوش في اطفال فقدوا ابائهم، ما نشمتوش في ناس نساء ولو ارامل، ما نشمتوش في رجال مشاو لهم وليداتهم. حنا لا نشمت، حنا مسلمين وحنا مربين عليكم، ماشي بحال هكا. حنا الحمد لله، حنا المملكه المغربيه ما عمرها كانت كدير هذا العداء اللي دايرين نتوما الشعب الجزائري. ومع ذلك انا ما كنقولش الشعب الجزائري كامل، كاين منهم ناس مزيانين، ولكن الحكومه مع الرئيس لا يسواو باطل، يعني ما كيسواوش شي حاجه. كما كنقولوا حنا ما يسواش مصلع. يا تبون الله ما تليق تكون رئيس، يا تبون والله هذاك المنصب الا بزاف عليك، يا تبون هذاك المنصب غتكون شادوه بالتخلويض، يا تبون والله ما تستاهل كون جيت عندنا ما نديروكش حتى مقدم.